باوع، راح يجي كابتن حيدر. شو يقول لكم؟ ماكو تجاوبون عليه. كافي، بس كافي. الو، ها كابتن حيدر، ذولا جاهزين. ايه تعال، يلا انتظرك، يلا. استاذ محمد صدام. ليش هيك سويت بجعفر؟ شاب يعني مثل الورد، دمرتوا حياته، دمرتوا مستقبله، انتوا الاثنين ليش هيك سويتوا فيه؟ احكوا. ماي، واحكي لك ماي ماي. يعني يشرب صاحبك بالله، يشرب. انت مو جيت رياضي؟ هذا بس اسولف. ليش هيك دمرتوا مستقبلكم ودمرتوا مستقبل الولد؟ هذا عباس، هم كنا ما لنا شغل، ورطونا عصابة. هذا ابراهيم، اسمه ابراهيم، كنا مثل جعفر، تدري بيا نروح للرياضة شو انا عباس ونرجع. ايده اليمنى اجا وانا حبوب، قال هذا من الشيطان، واخذناهم مثل ما نشوف هذا، بس صار لنا اسبوع ما متعافى. هذا عباس قدامك مشهد، صار لنا اسبوع ما متعافى. وهذا الايد اليمنى شلون الاقيه؟ اذا ما يريد هو يلاقيك ما تقدر تلاقيه. واعرف بس اسمه، شايفه مرة واحدة، اسمه محمد فاضل. اسمعني محمد، يعني ما طول انت رياضي ما واعرفك زين، راح اعوفك هالمرة، بس اذا شفتكم او لمحتكم انتم متعاطين او متلاقين ويا ابراهيم راح ابلغ عنك. هاي لوجه الله راح اسويها، بس اريدك تواجهني ويا ابراهيم. انا ما اعرف، كل اسبوع يبدل مكان، واعطيك وعد انا وعباس راح نعيف هذا الشيء وهذا الطريق كله. توعدني يعني؟ وعد شرف. اكيد؟ اكيد. انا راح اظل اراقبكم ولا مشيت بهذا الطريق. وعد شرف تركنا هذا الطريق. اكيد محمد؟ اكيد، وراح نرجع للرياضة ان شاء الله، ما نرجع لهذا الطريق ابد. انا راح اراقبك ونشوف. الله يرحمه. واقف حمودي، هذا شنو حيدر ويسولف علينا ومسؤول علينا؟ شنو هو؟ بس هذا حاج ابراهيم، اذا ما اخليه كتلة انا مو عباس. الكتلة شنو؟ جاي يحكي على موتنا، والولد صدق بعده صغير واحنا ورطناه، ترى الصوت فينا. لا مو صوت بينا، انا حاج ابراهيم واعرف شلون يتفاهم وياه. شنو على موتنا؟ راح اقول لابراهيم وانا اعرف شلون يتصرف وياه. عباس هاي ايش بيك؟ عباس جاي يسوي غلط ترى. ها؟ عباس جاي يسوي غلط ترى. يلا. Now greetings to the world. Voice of the one big Gangzilla alongside Skrillex. Them for no. Ooh wee. Ow. We Mash up the place, turn up the bass and make them all have fun. How we ablaze the fire, make it fun them. We mash up the place, turn up the bass and make some sound, boy run. And we will end your week just like a Sunday. We mash up the place, turn up the bass and make them all have fun. Skrillex ablaze the fire, make it fun them. We mash up the place, turn up the bass and make some sound, boy run. And we will end your week just like a Sunday. السلام عليكم. انت وش عندك هنا وش رايك؟ عندي شغله مهمة انا. انا من طرف محمد صباح وجاي على مود الزعيم، ابي احاكي على مود جعفر. بخصوص جعفر تعالوا هنا. زعيم، اكو واحد بالباب من طرف محمد صباح جاي بخصوص جعفر. ليه؟ زعيم. علي، من انت؟ صديقي محمد صباح. وين محمد صباح؟ وين الفلوس؟ صار لي شهرين، صار لي شهرين موعد مالت الفلوس. كابتن حيدر خرب علينا الموضوع. كابتن حيدر منو خرب عليكم؟ شنو؟ شيل الموضوع كامل، لا والله اكتلك. محمد صباح بعد ما ينثق بيه، البارحة باعنا ويا حيدر. صديق كذب، يا الله، اليوم سالفة شكل ما تغلط هاي. اعطيني معلومات عن جعفر، محمد صباح حسابه يمي. يلا اختفي من قدامي. محمد فاضل. امور زعيم. تاخذ امير وهوس تطلعوني جعفر من جوا القاع لو باخر الدنيا تجيبوه جيبوه، والله اعدمكم. صار زعيم. زعيم، جعفر صار بدينا. هاي سيديكم، والله اللي اخليهم غنم. ها محمد صباح، جعفر صار بدينا، الفلوس خلال ساعة، إذا ما تجيبها اعتبره ميت. أقول لك يا حيدر يا بطيخ أنت تحكي، لكم ساعة مثل ما قلت لك، اذا ما جبت الفلوس جعفر اكتله والله. يا خير. ذولاكم محل. شفتهم؟ هاي الفلوس تاخذها وتروح تلهيهم منها. ما يخالف، الجهة الامامية علي وانت الخلفيه، بس جعفر اهم شيء ما يتاذى. اهم شيء جعفر، انت انا راح من ورا افتر واشوف مكانه، واذا قدرت احاول انقذه اول شيء انقذه، بس الجهة الخلفية. يلا يا بطل. روح دربالك. فاضل وين؟ نعم ايش رايد؟ جعفر وين؟ شلك بجعفر؟ انت ابراهيم الزعيم؟ ما عرف، لا يعرف، انا ابراهيم. جعفر وين وديتوه؟ جعفر من الطيله ما تجيبون محمد صباح. هاي الفلوس. ايه. طوني جعفر. محمد صباح والفلوس ويا اثنيناتي. Yeah. Nigga, y'all done put that fire together at body head, nigga. I'm in this motherfucker now, you know what I'm talking about? Yeah. حيدر، شوف وين جعفر واخذ الفلوس وعيفهم الي، ماشي؟ روح، يلا روح. We gon' bust this bitch head. We gon' take it to the body. We gon' take it to the head. Take it to the body. We gon' take it to the head. We gon' take it to the body. اسمع صوتك اكتلك، اقعد. انا اعلمك حيدر محمد صباح وين تطيرون، اجيبكم اجيبكم، ندقون بيه. حيدر جبان ابراهيم. Won't touch me, pussy. You're lucky that things don't get ugly. My daddy always told me catch a nigga from the knock his ass off. Express was on my mind. Ain't nothing but me phony, my nigga. I keep it real with you. Jump stupid and body head gon' deal with you. Both of your jaw swollen like the measles. The only man could save you is Jesus. I say a prayer for you before I dispose of you. I take your hoes from you, I break your nose for you. I'm the sickest, I'm suicidal, so don't get me excited. The roof ain't on fire, but bet I get it lighted. Take it to the head. هذا مصير اللي يبيع مخدرات ويخلون الاطفال عمره بعمر الورد ياخذ مخدرات. هذا مصيره. يستاهلك جعفر. هو ما متأذى، تعال، هو ما سوى لك شيء. متأكد؟ يلا امشي.